बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर चाहते हो कि पंजतन तशरीफ लाएं तो हदीस किसा ज़रूरी है। सभी करें बहुत तवज्जो। मैं शान आले अब्बास सुनाऊं, ज़बान को कोसर से बाकर के मैं तुम्हें हदीस किसा सुनाऊं, या यूं कहूं कि चश्मे नबी के ख्वाब को कहते हैं सैयदा, इस्मत के आफताब को कहते हैं सैयदा, कुरान की जो आप को कहते हैं सैयदा, वो बोलती किताब को कहते हैं सैयदा। ये साथ वो किताब की तफसीर बन गई, लफ्ज़ों में ढल के आयात भी बन गई। इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैति वयुत्ताहिरकुम तत्हीरा। عن جابر بن عبد الله الأنصاري فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله بلند الصلوات اللهم صل على محمد. قال سمعت فاطمة نها قال دخل لي برسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بني صوفا فقلت له عيسوك بالله يا أبته من الصوف فقال يا فاطمة ائتيني بالكيسين يا مالي فواديني به فديته بالكيسين يا مالي فديته به وزد أنزل له وإيساه وجهه يتلألأ كان البدر في ليلة تمام كمال بنت السلام. فما كان إلا أوسط وإيساه بوالد الحسن عليه السلام بنت السلام. فلقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وسمرات فؤادي فقال يا أمه إني أنشأ عنده قراية تيّب كأنها ورد جدي رسول الله بنت الصلوات. فقلت لك إنه جدا قد يهدى الكيساي فقبل سنده هو الكيساي وقال السلام عليك ويجده برسول الله يتزعني أدخله ما قد يهدى الكيساي قال وعليك السلام يا ولدي وياه صاحب أوزي قد زد لقاه فدخل معه تحت الكيساي فما كان إلا وسطه وليسه بوالد الحسين عليه السلام بلند السلام. فلقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني والسمرات فؤادي فقال لي يا أمه إني أنشأ عنده قراية تيّب كأنها ورد جدي رسول الله بنت السلام. فقلت لك إن أجده وقد يهدى الكيساي فنلو سرنا هو الكيساي وقال السلام عليك
السلام عليك يا من اختار الله واتزمي أدخل ومقوم تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد زدت لك فرحل معهم تحت الكساء فاقبل النسال قبل حسن بنت نبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله وقلت وعليك السلام يا ابن حسن ويا أمير المؤمنين بلند الصلوات وقال يا فاطمة إني أشهد كراية تيدك أنها ورضخي وابن أمي رسول الله بلند الصلوات فقلت ما هو ما ولديكم تحت الكساء فاقبل الله الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله اتزعني أن أكون معكم تحت الكساء قال الله عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب رواية تلقاه فدخل لي تحت الكساء ثم أدبناه الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه لرسول الله اتزعني أن أكون معكم تحت الكساء رد الصلوات قال وعليك السلام يا بنتي ويا بسأتي قد زدت لك فأخذت تحت الكساء فلما اكتمل جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بطرف الكساء وما بيد يوم السماء وقال لهم إنه لأهل بيتي وخاصتي ومئة لحمهم لحمي ودمهم دمي يلمني ما يلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن هربهم وسلم لمن سلمه وعدو لمن أتاهم ومحب لمن أحبهم إنه مني وأنا منهم فجل صلواتك وبركاتك ورحمة غفرانك ورضوانك لي وعليهم وأصدقهم الرئيس والطاهرهم تدبيرا اللهم صل على فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويوسف كان السماوات ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مبنية لقمر منير ولا شمس مزية أو فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسر الله في محبة أولي الخمس الذين تحت الكساء فقال الأمين جبرائيل يا رب من تحت الكساء فقال اسرى وجل أهل بيت النبوة وأمات الرسالة هم فاطمة وأبوها وبنوها بابا سيدنا الصلوات فقال جبرائيل يا رب اتزعني أنا أبدل القرسل الله سادسا وقال الله نعم قد زدت لك فهبل الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي عليك السلام
ويخصك بالطاهية والكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدية ولا قمر منير ولا شمس مسية ولا فلك يدور ولا بان يجري ولا فلك يسر إلا ليجلبوا محباتكم وقد زنني أدخله ما قلت سنني رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إن هنا أنقذت لك فدخله جبرائيل من تحت الكساء فقال لمن الله قد يليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال للنبي رسول الله أخبرني ما الجلوس لنجد تحت الكساء من الفجر الله وقال النبي صلى الله عليه والذي بعثني بالحق نبيا واستغفرني برسالة نجيا ما ذكر خبر الناس بمحمل مما حول الأرض وفي جمشيتنا ومحبينا إلا هو نزلت عليه رحمة وحفظ بملائكته واستغفر لهم إن يتقوا فلكم وقال لي عليه السلام إذن الله خذنا وسوء خذنا وبشر بالكعبة لك السلام. فقال برسول الله صلى الله عليه والذي بعثني بالحق نبيا واستغفرني برسالة نجيا ما ذكر خبر الناس بمحمل إما حافل الأرض وفي جمشيتنا ومحبينا وفي مهموم لفج الله وهمه ولا مهموم لكشف الله غمه ولا طالب واجد لكشف الله حاجته فقال لي عليه السلام زن الله حفظنا وسوئنا وكذلك شيئتنا فاز وسوئد في الدنيا والآخرة بالكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد بالتماس الدعاء.